ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد.